شوق، شنو السالفة؟ ليش تشتغلين انت؟ وانت على ابواب ولاده؟ انا كم مرة قايل لك خلي واحدة من البنات تعاونك. انت مو تدري ما اقدر اظل قاعدة. تالي وياك اني ما تقدرين على روحك. الحمد لله. يلا ابويا، تردين شيء؟ انا راح اروح. اي، اريدك بشغله. خيرك. اي شو؟ قولي ابويا، امري، ايش عندك؟ جراح، سايمه عليك الله ومحمد وعلي، هذا جبارة ما يتامن، خلي عمي هو يتفاهم وياه. شوق، انا ما بنيتي اتكاون وياهم، بس هم جبرونه، طقوا عمي ديوان ورادوا ياخذوه بالقوة. هسه مو الخاطري، الخاطر وليدك، لو ما عنده خاطر يمك. وانا ايش عندي غيرك وغير وليدي؟ دخل يجي للدنيا الا علم اصود الصيد كلها. يمه، تعلم وليدي على الصيد؟ لا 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 لا، خليه ببطني احسن. هسه ما علينا، تردين للبيت وتخلين وحده من البنات تعاونك. صار. زين. صار. بويا؟ بس دير بالك على روحك. بعيوني، في امان الله. مع السلامة. اقول لك صايرة طلابه بينكم وبين بيت عمي ديوان. والله خيا ما ادري، ابوي ووحيد شمالهم بس يتطالبون، انا ابو يامن وي بيت ناصح، لا ونوب شني يتعارك ويا عم ديوان. ليش خيا؟ هو ليش عمي ديوان موش معدل ومرته معدله؟ وبس. شا هو عمي ديوان موش رجال ادمي ومرته معدله؟ وبس. شا شكو بعد؟ وكافي مش معدل. خي قمت الشمرين بسامير. لا هيك بس اقول يعني حازم وقافي خوش ولاد. خوش ولاد، خوش ولاد. دبسش دقومي، خلينا نمشي شوية بالبستان، وش والله روحي طالعه، قومي. دي يلا خيا دي قومينا. قومي. وريده. ها. هذاك قافي. خيا وانت مالك ومال قافي؟ خيا قلبي قلبي والله يدق علي. عزة بعينك خيا، مو عندنا مشاكل وياه. دي روحي هسه، دي روحي، خليني اروح اشوفه اسولف وياه شوية. يلا انا راح اروح. يو هالبنية إذا ما جبتي لنا الفضيحة والعار أنا مو شوريدة. شلونك يا قافي؟ هلا هلا بهيلة، شلونك؟ زينة، الله انت يسلمك. شلونك؟ انا مو زين من ورا سواية اخوك وحيد. وحيد ما خلى احترام، لا احترام لنا، لا احترام للديرة، لا خلى احترام لهاي عشرة العمر بيناتنا. سواله سالفة مو زينة. وانا شو علي؟ انا شو اللي علاقة؟ شلون شو عليك يا هيلة؟ وانت تعرفين ازلام ابوك عيونها مفتحة، وازلام الشيخ ناصر عيونها مفتحة، وهسه اذا لزمونا بهذا المكان يصير ما يصير.